مساء النور أصدقائي. نحن هلأ بحي الجميلية أمام جامع الصديق المعروف لدى الحلبيين وأهالي حلب. طبعا جامع الصديق اللي انبنى في ثلاثينيات القرن الماضي. حي الجميلية معروف لدى أهالي حلب، وهون يعني بالإضافة لجامع الصديق إنه أنت بحي الجميلية بتحس حالك بروح حلب حرفيا. يعني لما بتمشي بجوارع الجميلية بتحس حالك عن جد إنه أنت بحلب. في إلى هيك رونق مميز، ريحة مميزة، القدم، الأثر اللي بتحتويه الجميلية فيها كافي بأنه يعطيك لمحة عن حلب ككل. طبعا جامع الصديق يمتلك بناء هندسي مميز، هو يعتبر أول جامع بني بحلب على طريقة البناء الحديثة، مثل ما أننا شايفين الزخارف على الشبابيك، القبة، وعلى الطريقة الحديثة، يعني خلافا للجوامع اللي انبنت قبله. أشهد أن